إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ما أعظمها من آية تفيض نورا ومحبة وتعظيما لسيدنا محمد. فإذا كان الله جل جلاله وملائكته يصلون على النبي فكيف يغفل المؤمن عن هذا الفضل العظيم؟ صلوا عليه كلما ذكر اسمه وأكثروا من الصلاة عليه في أوقات الضيق والفرح، فإنها سبب لرضا الله ومغفرة الذنوب وانشراح